أعلن رئيس مجلس القيادة الرئاسي اليمني رشاد العليمي إلغاء اتفاقية الدفاع المشترك مع دولة الإمارات العربية المتحدة، مشيرا إلى أن على كل القوات الإماراتية الخروج من جميع الأراضي اليمنية خلال 24 ساعة. كما أعلن العليمي فرض حظر جوي وحصار بحري وبري لمدة 72 ساعة في اليمن. وقال إنه على قوات درع الوطن التحرك وتسلم كل المعسكرات في محافظتي حضرموت والمهرة. وفي كلمة ألقاها أوضح العليمي أنه وجه بتشكيل لجنة تواصل من قيادة الدولة والمكونات السياسية لاحتواء التصعيد، ودعا قيادة المجلس الانتقالي لتحكيم العقل والانسحاب من حضرموت والمهرة، وشدد على أن اليمن لا يتحمل فتح جبهات استنزاف جديدة.